أصدقائي لما بنتعب نكون عيانين بنروح للدكتور بنقول له الحتة دي بتوجعني يا دكتور. في حاجات بتعذبنا وبنقدر نعبر عنها، والألم بيخلينا نقول احنا عايزين ايه. لكن تخيل لو انت مش عارف تتواصل مع الدكتور بتاعك، او الدكتور بتاعك مش عارف يسمع منك اي حاجة خالص، هيعرف منين انت عيان ازاي؟ ايه اللي بيوجعك وبتشتكي من ايه وقد ايه؟ دكتور مدحت بنرحب بيك. اهلا بيك يا استاذ خالد. ده شرف لي ان اكون معاكم النهارده على برنامج على هوا تورونتو. انا من ضمن المتابعين لبرنامج الجميل، وان شاء الله هستمتع في اللقاء مع حضرتك النهارده. احنا نستمتع بيك ونشرف وتقدم نفسك بسرعة. انا اسمي مدحت معوض. اسمي الكامل مدحت انيس عزمي معوض. انا صاحب مستشفى تراسكوت انيمال هوسبيتال. مستشفى تراسكوت انيمال هوسبيتال one of the companion animal hospital in ميسيساجا، اللي هي بتعالج البيت انيمال اللي هم الكلاب والقطط، وكمان ممكن بنعالج الاكزوتيك. تراسكوت انيمال هوسبيتال has been awarded the Diamond Award in Mississauga Reader Choice in 2019 and 2020 in 2 consecutive years. ودوت لان احنا بنحاول نبذل قصارى جهودنا ان احنا نعرف التعبانين بتوعنا والعيانين بتوعنا تعبانين من ايه. عظيم. يمكن الكونسبت بتاع مستشفى الحيوانات ما بيكونش منتشر جدا في العالم العربي، وهنا موجود بكثرة جدا، وده ناتج طبعا عن التعداد السكاني للحيوانات الأليفة اللي موجودة في كندا بصفة عامة، وفي بيل في ميساجا. وقبل ما ندخل وحضرتك تكمل لي، أعتقد وصححني لو أنا مخطئ ان بيكون كل اسرة او كل شخص في كندا بيكون نصيبه من الحيوانات الاليفة 1.5 حيوان. هل الكلام ده مظبوط؟ هو ما فيش تعداد accurate 100%، بس هو التعداد بتاع الحيوانات الأليفة في ازدياد ملحوظ، خصوصا احنا كمجموعة من الفيترونيريان لاحظناه even في الفترة بتاعت الكوفيد 19. تقول لي ليه؟ هقول لك لأن ناس كتيرة بقى عندها الفرصة انها تقعد في البيت فترة كبيرة وتيك كير من البيتس بتاعتها، اذا كان كلاب واذا كان قطط. فعدد عدد البابيز وعدد الكيتن اللي انا شفتهم مثلا اخر 5-6 اشهر ممكن يكون مثلا تريبل اور فور تايم النورمال نمبر اللي انا شفتهم في خلال ماي براكتس. معنى كده ان الاونرز اصحاب الحيوانات ده اصبحوا من خلال قعدتهم الطويلة في البيت بسبب كوفيد بيلاحظوا حاجات معينة على الحيوان فبيروحوا يفحصوه. ده صحيح، بس الاهم من ده كله ان ناس كتيره ما كانش عندها وقت ان يبقى عندها مثلا كلاب، ما عندهاش وقت ان يبقى عندها قطط. دلوقتي هم عندهم الوقت ان هم يتيك كير بالكلاب والقطط، بالذات بقى فاكسينيشن سكادول، التريننج سكادول، الدي كير سكادول. فبقى في جزء من الوقت مخصص للبيت انيمال، خصوصا في وقت الكوفيد. ف حاجه تانية برضك مهمه جدا احنا لاحظناها، ان ناس كتير اللي عندها ستريس في during الكوفيد وقاعدين في البيت، وناس كتيره كانت عندها اوفر من القعده في البيت، زي جوت ريليفد، جالهم زي حاله من الشبع بوجود حيوانات اليفه معاهم. وده يعني حقيقي اقدر اكد عليه، لان انا واحد من الناس، انا عندي بات، فاقدر اقول ان لما بيكون عندك كلب او قطه في المنزل بيبقى في عندك جزء من الوقت بتقدر تقضيه معاهم، تلعب معاهم، تتكلم معاهم. الكلاب بالذات عندهم very intelligent communication skill. So understand you، يفهموك انت تعبان، امتى انت زعلان، امتى انت متضايق. ده كفايه لما تكون داخل البيت كده، يعني اول واحد او اول حد بيقرب ناحيه الباب وبيجي يرحب بيك هو الكلب. طب دكتور، هل طبعا احنا بنقول ان ده في مثل بيقول عفوا يعني بيقول ان ما تقدرش تكون كندي حقيقي الا لو كان عندك كلب او قطة. الكلام ده جه منين؟ هو دي يعني اعتقاد مش هقول عليه ان هو صح 100%، لان من خلال ماي براكتس انا شفت different community بيربوا الانيمال وبيتجروا الانيمال وبيصرفوا على الانيمال بتاعتهم،
وبيخلوا الانيمال بتاعتهم in a very good shape. not only Canadian. اقدر اجزم لك في كوميونتي من العرب بيهتموا جدا بالانيمال بتاعتهم، وانا شفتهم يعني very close. شفت ازاي ان هم بيتكر بالانيمال بتاعتهم، ما بيخلوهمش محتاجين حاجه. لو في اي بين او اي وجع عند الانيمال بتاعتهم، لا بيجوا على طول بيتكلموا وبيحاولوا ان هم يفايند سوليوشن. not only العرب كوميونتي، برضك الاشن كوميونتي. فكل الكوميونتي ديت از اد اون للكوميونتي اللي هم بيحبوا البيت. وباي ذا واي ايفن في مصر الصوره اتغيرت دلوقتي. يعني انا ليا زمايل كتير في مصر بيحكوا لي قد ايه الاهتمام بالبيت انيمال والكلاب والقطط زاد جدا اخر 5 سنين الفتره اللي فاتت. ده شيء جميل. احنا طبعا مكملين معاك دكتور، ووقتنا للحلقة ده هي تخلص. احنا هنتقابل مع دكتور مدحت في حلقات تانية، وهيكون لنا تكملة. لكن انا عندي 10 ثواني. هل في علاقة ما بين البيت والكوفيد؟ هل بينقل الكوفيد قبل ما ننهي الحلقة؟ الاجابة لا. اوكي. كل الدراسات اللي اتعملت ما اثبتتش ان في اي وسيلة لنقل الكوفيد من الكلاب للهيومن ولا من القطط للهيومن. however there is some cases اثبتت الايجابيه بتاعه وجود الكوفيد في الحيوانات. بنشكرك دكتور مدحت. مفيش خوف من البيتس والكوفيد. هنتقابل في حلقات تانية ونتكلم كتير عن الحيوانات الأليفة. نشوفكم بعد الفاصل. سبسكرايب، لايك اند شير. اشتركوا في قناتنا وشاركوا الفيديو مع أصدقائكم.